هلا يا حلوين، وحشتوني من الفيديو اللي فات للفيديو هذا. لو لسه مو مشتركة في القناة اشتركي في القناة وفعل الجرس عشان يجيلك اشعارات الفيديوهات الجديدة. قولولي تحت في الكومنتات ايش رايكم في قصة اليوم والقصة اللي فاتت. اليوم حنتكلم عن المستشفى المسكونة اللي فيها أسرار كتيرة. في وقت الحرب بين جابان وسنغافورة، المستشفى كانت ملجأ للتعذيب البشري من كل أنواعه. الناس تعذبوا كتير في المستشفى هذه. المرضى كانوا يعانوا من سوء المعاملة والتعذيب، التعذيب اللي ممكن تتخيلوه واللي ممكن ما تتخيلوه. هالمستشفى ارتبطت في السمعة السيئة في التعذيب وجرائم القتل اللي كانت موجودة في كل مكان، لدرجة انه اي طبق تطلعوها، اي دور او اي ممر تعجفوا، الجثث كانت فوق بعض حرفيا. يعني من كتر أشلاء البشر والجثث والأشياء اللي كانت متناثرة من أجزاء البشر كانت موجودة في كل مكان، لدرجة إنها صارت شيء لا تطاق. الدماء كان موجود في كل مكان، الممرات، الحيطان، في كل مكان فيها كان في دماء وكان في جثث، وكان أجزاء كثيرة موجودة في المكان. هذا المكان كان مكان سمعته أو لو تتوقعوه كان مرة بشع. وهذا المكان كان من أكثر المكان اللي كان مرتبط فيه جرائم القتل البشعة اللي صارت في هالمكان. بعد فترة وانتهاء الحرب بين اليابان وسنغافورة، انقفلت مباشرة هذه المستشفى وصارت عادي، انفتحت من جديد وصارت تستقبل المرضى والطاقم الطبي وكل اللي يعني زي أي مستشفى ممكن تتخيلوه. حرفيا الممرضين لما كانوا يشتغلوا في المستشفى الجديدة قالوا انه كانوا يلاقوا ريحة الموت في كل مكان. يعني اي مكان انت ممكن تعدي فيه تلاقي ريحة الموت موجودة فيه، عادي تشم ريحة الموت في كل مكان. والأشباح اللي كانت موجودة ممكن تطلع معاكم في الصباح، لا تعتقدوا ان الأشباح هذه ممكن تشوفوها في الليل بس، كانت تطلع في الصباح عادي تشوفها في كل مكان، وكانوا الناس يشوفوها عادي جدا في الصباح، في المساء، في الليل. يعني ما عندها وقت محدد، ما تلاقي شبح أو اثنين، لا أنت عايش مع مجموعة من الأشباح. هذا المستشفى كان خدماته كثيرة جدا، لدرجة أنه ممكن تتخيلوا العنابر الكثيرة اللي كانت موجودة فيها وكتر الأشباح اللي كانت موجودة فيها. بعد كده ويوم من الأيام في ممرضة خرجت لقت وهي ماشية في الممر واحدة لابسة فستان طويل أبيض وشعرها أسود مغطي وجهها. شكلها كان مريب لأن الفستان كان كله دم ومتسخ كتير. فلقت إن الممرضة جاية عندها، فحاولت تتماسك عادي، يمكن فعلا تكون حد جاي وعليه إصابة، فظروفه كانت صعبة يعني. المهم طلعت في وشها، لقت يعني وشها متشوه تماما وقاعد ينزف، بس الدم ناشف، يعني نزفت وناشف. يعني حد هي عندها خبرة، حد متوفي، مو متوفي اليوم، متوفي من فترة طويلة. هذه شافت المنظر هذا وصرخت واغمى عليها مباشرة. باقي الممرضات جو أخذوها وقالوا في كانت ممرضة كانت معروفة، يعني كانت أقدم منهم في الخبرة، فقالت لهم هالمستشفى مشهور جدا من وقت الحرب، كان يعذب ناس كتير وسمعته سيئة، فيمكن واحدة من الأرواح اللي ساكنة هناك وتشبح واحدة من اللي كانوا يعاني في المستشفى. هذه شافت تاني مرة، ثالث مرة استقالت مباشرة وراحت. مو الوحيدة، ما في إلا الدكتور، ممرضة، طاقم الأمني، كل أحد كان شغال كان يشوف المنظر هذا ما يقدر يتحمله، كان ينسحب من المكان مباشرة. بعد كده فجاء دور المرضى. المرضى لما كانوا يدخلوا هناك كانوا يشموا ريحة الدم في كل مكان والموت، عادي تشم ريحة الموت في كل مكان ممكن تتخيله. وهم قاعدين منتظرين غرفة الكشف كانوا يشوفوا الأشباح. الأشباح هذه ما عندها مواعيد محددة، لأنه هم سكان المكان فين يروحوا، فأنت تلاقيهم وهم داخلين وهم خارجين ببساطة شديدة جدا. فاللي كان يستحمل ويجي على نفسه يدخل عشان يكمل علاجه كان يقعد يوم واحد، وهذا اللي شد حيله يقعد يوم واحد. أما الباقي اللي ما كانوا يتحملوا قلوبهم خفيفة زيي فكانوا على طول يرجعوا في نص اليوم. يعني إذا قعدوا 5 ساعات ويمكن أقل بكثير، وكانوا يرجعوا بيوتهم.
كانوا يقولوا حرفيا إنه يموتوا ببيوتهم عند ناسهم أحسن ما يموتوا في ظروف غامضة جدا. والأحداث قاعد تزيد في هالمستشفى، ما في رجال أمني إلا اشتكى منها. اللي كان قاعد يحرس المستشفى اللي يقولك إنه في الليل الوضع يكون سيء جدا، لأنك تسمع بكاء ونوح وطلب النجدة من الناس اللي كانوا يتعذبوا حرفيا، وتسمع أصوات كثيرة جدا وتكون صراخهم مرة عالي لدرجة إنه أنت ما تقدر تتحمل كل الأصوات اللي تسمعها، من بكاء، من عياط، من ناس قاعدين يصارخوا، يعني تسمع من كل الأنواع والأشكال. وأحيانا تسمع الناس اللي يعذبوهم كمان، اللي يعذبوا الشخص في أصواتهم، لأنه يقولوا كمان إن في ناس منهم الأشباح هذه لما كترت المكان قتلت جزء منهم. يعني الأسطورة مرة كتيرة في هالمستشفى، والناس تكلموا عنها كتير. بعد سمعتها ما صارت سيئة والناس كلها يتكلموا عنها في هالطريقة، فاضطروا إنهم يقفلوا هالمستشفى لأبد، لأنها كانت تنقفل وتنفتح، لكن هالمرة حددوا وقالوا إن نقفلوها للأبد، لأنه ما في أحد جاي يتعالج فيها، لأنه سمعتها صارت سيئة، صارت مكان للرعب وبيت الأشباح، فقرروا يعزلوا منها نهائيا. فمو الأشباح اللي تعزل، الأشباح ساكنة وعايشة في بيتها للأبد. يعني الناس والطقم اللي كان مفتوح هنا قرروا إنهم يعزلوا منها نهائيا، فانقفلت. هي انقفلت عام 1979، انقفلت بشكل نهائي جدا. والأسطورة كانت حولها لسه قاعدة تزيد، لأنه الأصوات وهذا الناس اللي كانوا يمروا في المكان كانوا يسمعوا. كانت مكان صار دسم للأخاويل الكثيرة، وصنع منه أفلام كثيرة. الفيلم اللي كان من أشهرهم اتعامل عام 2010. الطاقم اللي راح يصور هناك قالوا إنهم شافوا الويل من الأشباح، لدرجة إنه اتأذوا المصورين، مساعدين المصورين، الفنانين، شافوا أشياء كثيرة في المستشفى. كانوا يشوفوا الأشباح في كل مكان في منتهى البساطة، لدرجة إنهم صاروا يخافوا هم يصوروا، وجعل نفسهم عشان يصوروا العمل الفني هذا ويتلقوه علينا، لدرجة إنهم كانوا يلاقوا المعدات خرب، تتخرب تصير خربانة. أحيانا الممثلين يشوفوا أشياء قاعدة تتنط، تشوفوا أشباح قاعدين يجروا عادي. أنت ممكن تشوف الأشباح في كل مكان عادي جدا، ويسلموا عليك سلام عليكم، فما تقلق نهائيا. بعد هذا الفيلم لما نزل الأسطورة تأكدت، والناس صاروا يخافوا من المكان بكتير. وبعد كده طلعت أخاويل كتيرة وفي ناس كتيرة راحوا يصوروا المكان هذا. وعلى فكرة مو هذا المستشفى الوحيد اللي في العالم المسكون، في مناطق كتيرة مسكونة. فالسلسلة التانية حتكون السلسلة هذه اللي حتنزل عندي على القناة. قولولي تحت إيش رأيكم بقصة اليوم، قولولي في الكومنتات إيش صار معكم. أشوفكم على خير، باي باي.